مولاي يا ابن الطهر، مولاي يا ابن الطهر، رزقك جاعلي. مولاي يا ابن الطهر، يا ابن الزهراء، يا أبا عبد الله. مولاي يا ابن الطهر، رزقك جاعلي، حزني شرابي والتحسر زادي. زين العابدين ما قدم إليه طعام ولا شراب إلا مزجه بدموع عينه. حزني شرابي والتحسر زادي زادي، مولاي خذ بيد الضعيف غدا إذا ناجو الحسين خاطبوه. مولاي خذ بيد الضعيف غدا إذا نادى وافى بأعباء الذنوب ينادي. لا أتقي ضيما ومثلك ناصري، لا أختشي هما أبا عبد الله، لا أختشي هما وأنت رشادي رشادي. سيدي لهفي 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 لرأسك وهو يرفع مشرقا، لهفي لرأسك وهو يرفع مشرقا، كالبدر فوق الذابل ميادي، يتلو الكتاب وما سمعت بواعظ اتخذ القنايا بدلا عن الأعواد. الله يرحم الشاعر، شوف شو يقول. يقول لهفي لهفي على الصدر المعظم، لهفي على الصدر المعظم يشتكي من بعد رشق النبل رض جيادي. ولهفتاه على خزانة علمك السجاد، وهو يقاد في الأصفاد، قلبوه عن نطع مسجن فوقه، فبكت له أملاك سبع شداد، ويصيح وغوثاه أين عشيرتي، وسرات قومي أين أهل ودادي، من شب والنيران من شب والنيران فرت كل العيال، بس العقيلة تحيرت والدمع همال. بالله ليه زينب وقفت؟ بس العقيلة تحيرت والدمع همال، نادى عدوها اش حيرت شربات الدلال، نادته مثل المطر يهمل مدمع العين، قالت
قالت ان علي من المرض ما يقدر يقوم طايح نايم طريح وسادته بالخيم يا قوم ولي مصدوع قلبه من المرض اي والله ياه والقلب مالوم والنار من حوله تشيب واحنا نساوي